السلام عليكم حبابي، تبارك الله عليكم. وجولة مينا باقية معنا مستمرة، وحنا الآن متواجدين باريس، وإن شاء الله قريبا غادي نكون عندكم في المدن المغربية، باقي المدن المغربية. غادي نعلنوا على أسماء المدن قريبا في الصفحة ديالنا باش إن شاء الله تكونوا على علم. جيت اليوم، جاتني واحد الفكرة، قلت علاش كثرت، يعني انا تلقيت بزاف ديال الرسائل والناس بزاف باغيين يهضروا معايا في يعني عبر مكالمة هاتفيه، وانا جاتني فكره، قلت علاش ما نعيطش لهاد الناس اللي باغيين يهضروا معايا. Donc ما تنساوش، غادي تصيفطوا لي الارقام ديال الهاتف ديالكم في message privé، وانايا غادي نحاول نختار من هذوك الارقام الناس اللي غادي نعيط لهم. غادي نختار واحد العدد، وهذاك العدد غادي الاختيار غادي يكون بالنسبة للناس اللي دايرين في la sonnerie d'attente مينا. مينا اخر اغنية ديالي، باش ديروا التحميل ديالها غادي تصيفطوا طونه 1 409 للرقم 409. Donc en français، طونا 1 au numéro 409. وان شاء الله انا من نعيط وغادي نلقى مينا، غادي نهضر معكم. تبارك الله عليكم.